ودخلت الزفة إلى المنطقة وصار اللي صار يعني. زين احكي للعروس بهالاثناء العريس كانوا يبكون، شو يسوون بالله اذا تتذكر؟ يعني خايفين مرتبكين. بس خايفين مرتبكين، ما كانوا يبكون على هاليتهم اللي ماتوا قدامهم؟ اي نعم. كانوا يبكون؟ اي نعم. السلام عليكم، شلونكم؟ بعد ما نزلت الحلقة السابقة عن مجزرة سبايكر، وهواي منكم طلب مني أسوي حلقة ثانية عن مجزرة عرس الدجيل، حتى على حسابي على الانستغرام طبولي طلبوها مني، وتدرون بي أنا ما أحب أرفض طلب واحد منكم، لذلك سويت هاي الحلقة بأدق التفاصيل، وعلى مود يكون بعلمكم أني أقرأ كل تعليقاتكم وأرد عليكم واحد واحد. فاليوم قصتنا عن مجزرة عرس الدجيل أو الزفاف الأحمر، لذلك أنا ما أريد أطول عليكم هواي بالمقدمة، أنا أقول خلينا نروح ونشوف شنو صار بالقصة. بس قبل لا ندخل بأجواء القصة يا ريت طلب صغيرون وسهل، تنزل تضغط لايك سريع وتشترك بالقناة إذا كنت ما مشترك، وعوف كل شيء وركز وياي وتعالوا خلينا نعرف شنو صار بقصتنا. كل احنا نعرف انه من اسعد اللحظات بحياة الانسان هو يوم الزفاف او يوم الفرح، سواء كنت رجال او بنية، يوم تنتظره على مود تشارك فرحتك مع كل الناس اللي تعرفهم وتحتفل باهم حدث من الاحداث اللي راح تصير بحياتك. لكن تخيل وياي شوية انه يوم الفرح هذا بدل ما يكون بداية حياتك يكون نهايتها، وتنخطف انت والعروس من وسط الزفاف وياكم 70 واحد من اقاربكم وياخذونكم الى مكان مجهول ما تعرفونه وين، ويقتلون كل اهاليكم قدام عينكم. وراها ياخذونك انت والعروس إلى سرداب سري تحت الأرض، ومن بعدها يدخلون عليكم 20 شخص. واللي صار بالعرسان داخل السرداب شيء ما ينوصف ولا يتخيل عقل. هو شنو اللي صار داخل السرداب؟ هذا اللي راح نعرفه من مجريات القصة. مجزرة من أبشع المجازر اللي صارت بالتاريخ، أنهوا بها حياة العرسان قبل أن تبدي. فشلون ممكن أنه يتحول يوم الفرح والسعادة إلى يوم مأساة وحزن؟ هذا اللي راح نعرفه بقصة اليوم. تبدي أحداث القصة في عام 2006 وتحديدا في يوم 4 من شهر 11. باليوم هذا كانت اكو عائلة عراقية من وسط بغداد تستعد لزفاف ابنهم، كلهم فرحانين ومتونسين، والاجواء كانت ببيتهم جدا حلوة. طلعوا العريس واقاربه واصدقائه بسيارات الزفة على مود يجيبون العروس من بيت اهلها، وراها يرجعون بزفة كبيرة الى بيتهم مرة ثانية. وكان بيت العروس في منطقة اسمها بلد، وفعلا طلعوا بزفة على مود يجيبون العروس والامور كلها تمام وماكو شيء غريب بالقصة. وكان العدد الكلي للناس اللي صاعدين بسيارات الزفة هو 70 شخص، ما بين رجال ونساء والأطفال وطبعا العروسين وياهم. وكان عدد الأطفال الكلي بهاي الزفة هو 15 طفل، وفعلا وصلوا لحد بيت العروس والأمور كلها تمام والأفراح ما تنوصف. وبعد ما أخذوا العروسة من بيت أهلها ركبوا بسياراتهم على مود يرجعون لبيت العريس في بغداد مرة ثانية. الزفة كانت مكونة من 10 سيارات والناس كلهم متوزعين عليهن، وذن السيارات كانوا كلهن يمشن ورا سيارة العرس. أما سيارة العرس فكانت نوعيتها BMW ولونها أبيض، يعني حتى نوعية السيارة ولونها حكيتها لكم بالقصة. المهم فكلهم كانوا يمشون بشارع واحد مع بعض على مود يرجعون مرة ثانية لبيت العريس مثل ما قلت لكم، ولحد ما وصلوا للشارع العام اللي يربط ما بين الموصل وبغداد. بس أول ما وصلوا هناك والساعة كانت تقرأ 12 الظهر لقوا الطريق مقطوع وممنوع أي واحد يعبر منه، وشافوا أكو هواي ناس متجمعة بهذا المكان، وسألوا شنو اللي صار. جاوبهم أحد الموجودين هناك وقالهم إنه عبوة انفجرت كانوا زارعيها على الجيش الأمريكي، وتحديدا انفجرت يم قطعة مكتبة البلداوي لتوزيع الرواتب على المتقاعدين، لذلك سدوا الطريق وممنوع أي واحد يعبر منه. لكن بالنهاية راح نكتشف إنه مو هاي الحقيقة أبدا، يعني سالفة العبوة والأمريكان وقطع الشارع مو صحيحة أبدا. المهم اضطرت الزفة بسبب موضوع القنبلة هاي إنه يتحركون من خلال طريق فرع ثاني موجود بمنطقة اسمها الفلاحات قرب شاطئ التاجي، وهاي المنطقة تابعة للتاجي، يروحون إلها ومن خلالها يكملون طريقهم إلى بغداد. وهم يمشون بهذا الطريق الفرعي صادفتهم سيطرة بيها عدة أشخاص كلهم كانوا مسلحين ولابسين الزي العسكري، وهاي السيطرة مع الأسف كانت سيطرة وهمية، يردون ياخذون هاي الزفة إلى مكان محددينه بمنطقة الفلاحات. الناس اللي بالزفة أول ما شافوهم قالوا أكيد ذولا من الدولة، ذولا من الجيش العراقي، وراها تقرب عليهم واحد من ذولا السيطرة أو العصابة واسمه فراس الجبوري، وظل يسألهم وين رايحين وين جايين، وطلب منهم هوياتهم الشخصية، وطبعا كلهم سمعوا الكلام وانطوا هوياتهم، وبعدها طلبوا من الزفة إنه يغيرون طريقهم ويرحون وياهم، وبالفعل غيروا مسارهم ورجعوا وياهم. طبعا
الناس ما كانوا يعرفون شنو اللي قاعد يصير أو شنو ممكن يردون منهم. كل اللي يعرفوه إنه هاي السيطرة من الدولة بسبب ملابسهم العسكرية، وطبعا لازم يسمعون الكلام وينفذون أوامرهم. وقدروا يسيطرون على الزفة كلها وأخذوهم إلى منطقة الفلاحات، وتحديدا إلى حد بيت شخص اسمه الشيخ محجوب. وأول ما وصلوا لحد هذا البيت مال الشيخ كان بانتظارهم هو وجماعته اللي كان عددهم تقريبا 15 واحد. فكانت عندهم معلومة مسبقة من إبراهيم نجم إنه أكو زفة راح تجيهم لحد البيت. ومن بعدها قاموا جماعة الشيخ محجوب بتقسيم الزفة إلى أكثر من مجموعة، فعزلوا النساء عن الرجال، وعزلوا الأطفال عن أهاليهم ومنعوهم إن يشوفوهم، وعزلوا العروس والعريس بمكان وحدهم. فتخيلوا حالة الرعب والفزع اللي عاشوها ذول الناس المساكين. وبعد ما ربطوا الشباب والرجال ذولا أخذهم إبراهيم نجم وبدأ يحقق وياهم، وظل يسألهم واحد واحد عن أسمائهم ومكان عملهم، وهذا كله مصور وموثق بتليفوناتهم. وبعدها أخذوا ذول الرجال والشباب وطلعوهم إلى خارج بيت الشيخ محجوب. ولحد هاي اللحظة هم ما يعرفون إنه هذا الطريق هو طريق موتهم. لحد هاي اللحظة المساكين عبالهم ذولا تابعين للجيش العراقي، عبالهم مجرد روتين تفتيش ووراها يهدوهم. مساكين ما عبالهم هاي آخر لحظات حياتهم. ولحد ما وصلوا للجرف مال نهر دجلة، وراها قعدوهم واحد ورا الثاني على هذا النهر، وتم إطلاق النار عليهم، وكانت الطلقة متوجهة نحو الرأس. وبعد ما قتلوهم كلهم شمروا جثثهم بنهر دجلة. ولهنا هم خلصوا من الرجال والشباب بهاي الزفة. بس يا ترى شنو راح يسوون للنساء والأطفال؟ أكيد راح يعطفون عليهم كونهم أرواح ضعيفة مو مثل الرجال. المهم بعد ما قتلوا كل الرجال وشمروا جثثهم بنهر دجلة، عافوا بس شخص واحد على قيد الحياة وهو العريس، لأن هذا بالذات كانوا ناويله على غير سالفة. رجعوا العريس المسكين وهو مربوط إلى حد بيت الشيخ محجوب. طبعا فعلهم الوحشي ما وقف لحد هنا، رجعوا على كل الأطفال اللي موجودين عندهم واللي كان عددهم تقريبا 15 طفل، اخذوهم وتوجهوا بهم إلى نهر دجلة. وكل طفل من ذول الأطفال ربطوا برجليه يا أما بلوكة يا أما صبة كونكريتية كبيرة. وهسه هنا راح يخطر سؤال بباله، وهذا السؤال يقول: يا محمد، هل من المعقول أن الأطفال يغرقون من الجرف مال النهر؟ وإحنا نعرف أن الجرف يكون المي مال تناصي، والأطفال بوقتها أكيد ظلوا يبكون ومرعوبين من الخوف. أقول لك هنا كل حكيك صحيح. بعد ما جابوا الأطفال لحد النهر، هنا قاموا يبكون بشكل هستيري، وهذا الشيء طبيعي. وشافوا أنه إذا يذبون الأطفال من نص نهر دجلة تكون عملية الغرق أسهل وأسرع. فجابوا سفينتين، وحدة لونها أبيض ووحدة لونها أسود، وصعدوا كل الأطفال بذن السفينتين. وبعدها تم رميهم كلهم بنص نهر دجلة. وبعد ما خلصت هاي العصابة من الأطفال والرجال والشباب بهاي الزفة، ما بقى قدامهم أو عدهم غير النساء. وهنا أريدك تتخيل شنو سووا بيهن، بحيث ماكو شغلة مو زينة بالدنيا ما سووا بيهن. المهم رجعوا للنساء المحجوزات بالمضيف مال بيت الشيخ محجوب، وبهذا المضيف كانت اكو غرفة معزولة لوحدها، وظلوا يجيبون كل وحدة لوحدها بهاي الغرفة، ووراها ظلت هاي العصابة تدخل واحد ورا الثاني ويعتدون عليهن. وتم الاعتداء على هاي النساء المسكينات بأبشع طريقة. ومن ضمن اللي اعتدوا عليهن هو نفس شيخهم اللي اسمه الشيخ محجوب. والله إذا تردون الصراحة هذا خوش شيخ، والنعم من يستاهل ينضرب بالنعل حشاكم من فوق لجو على هاي الدقة الناقصة. ومن بعدها سووا بيهن مثل ما سووا بأزواجهن، طلعوهن لحد نهر دجلة وقعدوهن وحدة ورا الثانية، وتم إطلاق النار عليهن. وبعد ما قتلوهن رموا جثثهم بنهر دجلة، ما عدا وحدة عافوها وهي المسكينة العروس. بس يا ترى راح تسأل، هم عافوا العروس والعريس ليش؟ هل برأيك رحمة بهم أو شفقة عليهم، أو من الممكن أنه يردون يخلون سبيلهم؟ والأهم من هذا كله، هم هذول الناس منو وليش سووا هذا الفعل؟ الناس ذولا كانوا عددهم تقريبا أكثر من 25 واحد، كانوا مسوين مثل العصابة أو العشيرة بذيك المنطقة. ورئيس العشيرة مالتهم هو الشيخ محجوب، اللي هو يؤمر وينهي ويحركهم مثل ما يريد. وبعد ما أمر الشيخ محجوب أن ذول الناس لازم ينقتلون كلهم، بقوا بس العروس والعريس على قيد الحياة من بين 70 شخص. بعد ما كانوا يحلمون ويردون أنه يكون هذا اليوم هو الأحلى بحياتهم، صار العكس، وصار هذا اليوم هو الأتعس بحياتهم، بعد ما شافوا كل أحبابهم وأهلهم وأقاربهم يموتون قدام عيونهم. وهنا أريدكم تستعدون للحظات الأشد حزنا بهاي القصة. أريدكم تتخيلون شوية شنو راح يسوون بذول العرسان، لأن راح يعذبوهم بأشد أنواع التعذيب اللي ما تخطر على بال البشر. وكل ذنب ما إلهم، بس إنه هم ذنبهم كانوا يمشون بالطريق الخطأ، وشافوهم الناس الخطأ وبالتوقيت الخطأ. وهنا أحب أقول كلام قبل لا أكمل شنو اللي صار بالعرسان، إنه الناس ذولا ما يمثلون غير أنفسهم، ما يمثلون لا دين ولا طائفة ولا حتى دولة، ما يمثلون غير أنفسهم ومعتقداتهم المريضة، لأن ماكو دين بالدنيا يحلل قتل الإنسان الآخر بدون سبب. المهم هو شنو اللي راح يصير للعروس والعريس لسبب ما معروف لحد الآن شنو. هذول العصابة قرروا إنه ما يقتلون العرسان أول شيء. طبعا هنا قصدهم ما يقتلوهم بنفس طريقة
طريقة قتل أهلهم، فقرروا وشافوا أنفسهم أن هم محتاجين فتوى من الشيخ قبل قتلهم. وهنا أقول الله على الإيمان، الله على التقوى، الله على أخلاقكم. وطبعا عشيرة بالتفكير هذا أكيد مخلي لهم مفتي خاص بهم على مود يفتيلهم بالطريقة اللي تناسبهم، فراحوا إلى جامع قريب منهم، وهذا الجامع كان اسمه جامع بلال الحبشي. وللأسف بهذا الجامع اللي حتى ما احترموا قدسيته وحرمته راح يعيشون به العرسان أسوأ 8 أيام في حياتهم. العريس والعروس أول ما دخلوهم لهذا الجامع ربطوا إيديهم ورجليهم وقعدوهم، وأول ما دخلوا استقبلهم شخص شكله مثل إمام الجامع أو شيخ الجامع، والشخص هذا كان مصري الجنسية واسمه أو لقبه أبو ذيبة. والعصابة هاي مثل ما كانت تعتبر الشيخ محجوب هو شيخ عشيرتهم، كانوا يعتبرون أبو ذيبة هو المفتي الخاص بهم اللي يعرفهم ويعلمهم شنو الحلال وشنو الحرام وشنو الصح وشنو الخطأ. ومن خلال تصرفات دول العصابة راح تعرف شنو ممكن راح يقلهم المفتي الخاص بهم. فقالوا له شيخنا انطينا فتوى تبيح عنا قتل دول العرسان. رد عليهم وقال لهم يا سلام، قابل أنا أول مرة أنطيكم فتوى. وصدر لهم هيج فتوى سريعة على الماشي تبيح قتلهم، بس قبل لا يقتلوهم لازم يتم الاعتداء على العروسة وقدام عيون زوجها، ووراها تقتلوهم اثنيناتهم وتشمرون جثثهم بنهر دجلة. أنا بس اللي أريد أعرفه من ذول الناس ومن هذا المفتي وعلى أي دين يفتي لهم. وللمرة الألف أبقى أكد عليكم إنه الناس ذولا ما يمثلون غير أنفسهم، ما يمثلون لا دين ولا طائفة ولا حتى دولة، ما يمثلون غير أنفسهم ومعتقداتهم المريضة. ولهنا أنا راح أحاول أتمالك أعصابي وأنتم كذلك، لأن اللي جاي بالقصة ما راح تتوقعونه أبدا، وشي محزن ويشيب الراس. المهم بعد ما أخذوا الفتوى من أبو ذيبة المصري أخذوا العرسان إلى جامع بلال الحبشي ونزلوهم إلى سرداب موجود أسفل هذا الجامع، وظلوا يدخلون على العروسة واحد ورا الثاني ويعتدون عليها بأبشع طريقة. وكل هاي الأشياء صارت قدام عيون زوجها، حاول ينقذها بكل وسيلة لكن بدون فائدة، لأن كانت رجليه وإيديه مربوطات بحبل. والعروسة حاولت تحمي نفسها بأي طريقة لكن بدون فائدة، وتم الاعتداء عليها من قبل 8 أشخاص. وأول واحد اعتدى عليها هو المجرم إبراهيم نجم، ومن بعده على إيد فراس وعادل وأبو عادل، يعني هنا الأب وابنه. تخيل ما شاء الله شلون عائلة محترمة. وكذلك أحمد وسفيان ونفس الشيخ محجوب. وهذا الاعتداء ما صار اليوم ويومين، لا استمر لمدة 8 أيام. وبعد ما خلصوا من كل شرادوه قرروا هنا أن يقتلوهم، لكن هنا هم ما قتلوا العروس بأي طريقة، لا قرروا يعذبوها قبل أن تموت. فقرر أبو عادل وحكمة بقطع أجزاء من جسم العروسة، وفعلا دول المجرمين قطعوا ثدي العروسة الأيمن والأيسر بالمنجل وعافوها تنزف لحد الموت، وهذا كله صار قدام عيون زوجها. الصراحة هنا ما أعرف شنو أقول، حتى كلمة حيوانات هواي عليهم. وتم قتل العريس وراها مباشرة بدون ذكر طريقة القتل، ومن بعدها شمروا الجثث بنهر دجلة. عافية نهر دجلة إيش قشة. بعد كل اللي سمعتوه بهاي القصة راح تفكرون إنه هاي الجريمة كان مخطط إلها بشكل كبير، لأن مجزرة بهالحجم هذا يموت بيها 70 واحد لازم يتم التخطيط إلها بأدق التفاصيل. لكن المصيبة إنه مو هاي الحقيقة أبدا، كل اللي صار ما كان مخطط إله. يمكن تذكرون بداية الحلقة من قلت لكم سالفة العبوة والأمريكان وقطع الشارع مو حقيقية أبدا، وبسبب هذا الشيء اضطرت الزفة إنه تمشي من طريق فرع ثاني. الحقيقة إنه واحد من العصابة هاي شاف الزفة من مكان بعيد، فراح وبلغ مسؤولهم المجرم إبراهيم نجم، وبدوره إبراهيم نجم راح وأخذ وياه 2 من ربعه وزرعوا العبوة مكان عبور الزفة. والهدف كان من زرع العبوة على مود يغيرون مسار الزفة، فاضطرت الزفة هنا إنه تمشي من طريق فرع ثاني، وهنا هم كانوا واقفين بهذا الطريق. وكل اللي صار بعدين ما كان مخطط له، كله وليد اللحظة. فالمفتي يفتي وشيخ العشيرة يقولهم شنو اللي يصير بيهم. هذول الناس كل ذنب ما إلهم سوى إنهم كانوا يمشون بالطريق الخطأ، وشافوهم الناس الخطأ واستدرجوهم للمنطقة مالتهم اللي هي منطقة الدجية. الشرطة هنا ما كانت تعرف بكل هاي الأشياء اللي صارت، رغم إنه هاي العملية ما كانت أول عملية تسويها هاي العصابة، لأنهم نفذوا 14 عملية قبل تنفيذ عملية عرس الدجية، منها تفجيرات بالجيش العراقي وحرق ناس أبرياء ومصايب هواي ثانية. عدت هواي سنين وما حد عرف شنو اللي صار بهذا اليوم. أما الأقارب اللي ما قدروا يحضرون هذا العرس ظلوا يدورون على أهاليهم من سنة 2006، وعدت سنة وسنتين و3 وبدون أي فائدة، لحد ما مرة من المرات في عام 2011 قوات تابعة للجيش العراقي وهم قاعد يفتشون بالناس بشكل روتين وطبيعي كشفوا بالصدفة شخص
اسمه فراس الجبوري، والمصادفة لقوا فيديوهات مصورة بتليفونه هو وعصابته وكانت بيها مشاهد القتل ناس، وعرفوا بعض الناس اللي موجودين بالفيديوهات إنه هم نفسهم اللي حضروا عرس الدجيل، وبوقتها قبضوا عليهم كلهم واعترفوا بتنفيذ هاي الجريمة، واعترفوا كذلك بتنفيذ ال 14 عملية اللي قلت لكم عليها. وخلال اعترافاتهم حكوا كل شيء سووه وبالتفصيل الممل، ومثل ما قلت لكم من بداية الحلقة العصابة هاي كانت مكونة من 34 مجرم. قدرت الشرطة تلقي القبض على 15 واحد من اللي نفذوا هاي الجريمة، ومنهم الشيخ محجوب رئيس العصابة مالتهم، وفراس الجبوري وحكمة وأحمد وسفيان وغيرهم من المجرمين البقية. لكن ذولا كانوا أبرز الأسماء اللي شاركوا بهاي المجزرة. وبتاريخ 16/6 من عام 2011 تم الحكم عليهم بالإعدام شنقا حتى الموت، يعني بعد تقريبا 4 سنوات من تنفيذ الجريمة. فرحمة الله على أرواح شهداء عرس الدجيل وكذلك شهداء العراق جميعا. ترى هنا خلي أقلكم فد شيء، إنه هواي من تفكير ذول الناس موجودين لحد الآن. فرسالتي اليوم إلهم إنه لا تتخيلون إذا سويتوا شيء غلط إنه هذا الشيء ما راح ينكشف طول العمر. اللي راح تسويه بهاي الدنيا راح تحصل جزاته بنفس الدنيا قبل الآخرة. وترى خلي يكون معلومة ببالك إنه الدنيا دوارة، فلا تفكر إنه راح تعيش حياتك مرتاح وطبيعي حالك حال الناس إذا أذيت واحد. لا يا حبيبي، لا يا عمري، غير تأنيب الضمير أكو عذاب من رب العالمين راح يعاقبك ويفضحك بالدنيا قبل الآخرة. ودير بالك تسمع كلام واحد وتاخذ كلام من البعض اللي يسوون نفسهم رجال دين. فوالله احنا ما مطلوب منا بالدنيا غير نكون زينين مع الناس البقية، وهذا الشيء ما راح ياخذ هواي منا جهد. احكي الكلمة الحلوة، عامل الناس بطيب، لا تعتدي على أحد، لا تاكل حق أحد وبس. والله العظيم هذا الشيء مو متعب، بس ما أعرف ليش الناس ما يتعاملون بهاي الطريقة مع بعض. فاليوم أنا كلامي للناس اللي يرتكبون هاي الجرائم، اهدوا شوية، روح محالكم من عذاب الآخرة. يعني المصيبة أن المجرم يضرب نفسه أول وتالي راح يتعاقب. فيا جماعة بس شوية خوف من رب العالمين وشوية ضمير يكون حي ولسان حلو مع الناس، دنيتنا راح تكون حلوة صدقوني والله. فإذا كنت تشوفني لأول مرة أنا أتمنى منك أنه تضغط لايك على هذا الفيديو وتشترك بالقناة إذا كنت ما مشترك. أما أنت إذا كنت من حبايب القديمين فما يحتاج بعد أوصيك. ولا تنسون تكتبوا لي رأيكم بالتعليقات بهاي الحلقة، وإذا كان عندك موضوع معين أو براسك فكرة تريد تشوفها بهاي القناة اكتبه بالتعليقات وراح أرد عليكم. وهنا راح أخلي لكم هاي القصة مشابهة لقصة اليوم، أنا أنصحكم تشوفوها. ولهنا كانت نهاية حلقة هذا اليوم، ولا تنسوني من خالص دعائكم أنا ووالدي، وأشوفكم في حلقة ثانية وفي أمان الله.